يوربين I'm back. بس جد ليش ما حدا حكالي انه في دراما جديدة عم تنعرض لبارك شين هي؟ حسيت حالي كنت في سبات عميق. المشكلة انه هالدراما ما عم تنعرض جديد، وانما رح تخلص. يا ربي، يعني قربت رح تخلص، باقي لها بس حلقتين هالاسبوع رح ينزلوا على الاغلب، وبعدين رح تخلص. عن جد من كتر ما شفت كتير فيديوهات على تيك توك على الانستغرام لهالدراما كتير تحمست اني اشوفها، وشكلي رح اسحب على الدراسة واخلص كل الحلقات بيوم واحد. عن جد شكلي هيك رح اعمل. يعني قولولي بالتعليقات مين عم بيتابع هالدراما الجديدة، حبيتوها او لا؟ احكولي رأيكم فيها. عن نفسي حبيتها، حبيت كتير شخصية بارك شين هي في الدراما، أبدعت بكل معنى الكلمة في دورها، يعني كانت ظابطة الدور بشكل مش طبيعي. هالدرامات شكلها هيك جوي يعني.